انجو جبت لك منشفة ثانية معي هدي. لكن الشمس مش كثير قوية؟ قوية بس بتعرفي ملا لون رح ناخده اليوم؟ ما حنحترق يعني؟ لا لا، جبتي معك ال oil؟ اكيد. okay great، يلا. وانت غراضك وين؟ هون هون حدي. هدي يا الفونس، الفونس هدي، احملها بايدك، مبرمج برمجة. ليك يا الفونس. ايه c'est la vie. انت بتعرف انه انا راسي ما بيحملني ها. okay. عقلاتي براس طربوشي هون. لو ما شو عم تطلع؟ على طربوشك c'est la vie. على طربوشي؟ يخرب بيتك، ما تبلش، ما تخليني الزقك اياها ها. لو ما كرمال الخواجه جاستون انا ما بعلمك صيد السمك. okay. فهمت؟ okay monsieur لبيب. بعدين شو هالمايو هذا؟ لشو هذا المايو؟ هذا للصيد مسيو لبيب. هذا للصيد؟ يخرب بيتك، هذا للمصارعة هذا. منين جايبه هذا؟ هذا كاين لبابا مسيو لبيب. لبيك للخواجه جاستون؟ ايه. اها. ايه بس هو كان لبابي قبل. شو بابي يعني؟ جدو. لجدو؟ لا لبي بيك؟ ايه مسيو لبيب. ايه منيح. وتاتي تلبس هيك كمان. مين تاتي هي بقى؟ تيتا. ستك؟ ايه مسيو لبيب. يخرب بيتكم على هالعائلة، من إلها من إلها. ليك هلا بدك تنتبه، صيد السمك لازم تكون هادئ بصيد السمك. okay monsieur لبيب. لازم تاخذ نفس. هيدي المولينات إلها حملة، علمتك بدك تعملها هيك بايدك. هيك مسيو لبيب. بدك تشوف سرعة الريح. ليه عم تضحك؟ شو خص الريح بهيديك؟ يخرب بيتك شو حمار، يخرب بيتك شو حمار، رح نبلش. عيب مسيو لبيب. إيه طيب ماشي، ما تخليني اقول لك اياها. مسيو لبيب. نعم. فيني اسالك سؤال؟ تفضل اسال يا مهذب. هيك بدي ضل حاططها مسيو لبيب؟ ايه شو فيها اذا حطيتها هيك؟ لا. يخرب بيتك شو حمار، لشو خصها هيك؟ عيب مسيو لبيب. ليش لما هي هيك بيحملوها هلا شو دخلها؟ ما انت ما تنتبه لها، ما تركز عليها. okay monsieur لبيب. المهم هلا بتشيلها هيك، تحملها بايد. okay. كتافك جالسين، تبرمها لورا وبتزتها لقدام. okay monsieur لبيب. بطريقة كثير هادية وسلسه. okay. جبت الطعم؟ جبت الطعم مسيو لبيب. فرجينا الطعم لنشوف. بوطيها مثل ما علمتي مسيو لبيب. لك ايه وطيها، شو لكن؟ ما بدك تحط الطعم؟ خرب بيتك. جيب هالطعم لنشوف. هيك مسيو لبيب. ايوه هذا المزبوط، برافو الفونس. ها اول مرة بنقول لك برافو. بسكرها مسيو لبيب. يلا ماشي، اتركها انت مثل ما هي، هاتها جيبها لشوف. يخرب بيتك شو هيدا؟ طعم مسيو لبيب. طعم لشو هيدا؟ للسمك. هيدا طعم للسمك؟ إيه؟ شو عازمهم على العشاء للسمك؟ يخرب بيتك، هيدا بيطعمي نص البحر بيطعميه، شيل شقفة منها وحطها. okay. يلا. منيحة هالقد مسيو لبيب؟ برافو. شو عم تعمل؟ شلت شقفة مثل ما قلت لي مسيو لبيب. عم تحط هاي يا حمار، يا حمار عم تحط هاي الشقفة اللي شلتها بحطوها، يخرب بيتك بحيت لي صوتي. بشيل شقفة صغيرة حطها، هيدي بتشيل حوت هيدي. okay monsieur لبيب. حطها، حط هي؟ ايه حطها هي هونيك. حطها لشوف مثل ما قلت لك. يلا. منيحة هيك مسيو لبيب؟ بهالأثناء برافو، منيحة، امسك لشوف، امسك. يلا برمها واسفقها لقدام. okay monsieur لبيب. ما تعمل لي حمار. يلا لشوف. هيك مسيو لبيب؟ ايوه، جلس، ايوه. ولو يي. شو هي ها؟ سوتيان مسيو لبيب. يخرب بيتك، هيك بيعملوها ها؟ يا حمار هيك بيعملوها؟ بتقول حمار مسيو لبيب. هيدي هيك. ما عم صدق. حط ايدك هون. هي انت وياه؟ معقول شو عم تعملوا؟ عفوا. وليه معقول راسكم مع عم بتزتوا الصنارة؟ عرفوا وين عم بتزتوها؟ ما تواخذينا، صار في سوء تفاهم. قلت السكستر انت وياه تسكت. على كل حال ما الحق عليك، الحق على الحمار اللي عم بيعلمك الصيد. ما تقولي حمار، طعون. طعون بعينك، هاتها لهون. خديها يا عمي. هاتها. ها خديها. خديها، خدي القصبة. هات لهون انت والقصبة، ماشي يا عمي. شفت انك حمار؟ ما تقول حمار مسيو لبيب. ولك مركب راس حمار.